روح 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 روح، شوي شوي روح. قفز قفز شوي شوي بس نتع انت. ها طفى يحرق ديك يا اخو بالتلفون، ولك طفى طفى مع ابو زياد فد، طفى بالتلفون كمان، طفى بالتلفون. شغل السرينة، السرينة اضربها. كيف بدي اروح انا؟ كيف بدي اروح؟ وابو زياد كمان. ايه؟ اخ لو يعرف سيدك طفى. اقفز اقفز يا عم، اقفز يا عم، اقفز. طفى؟ روح يا عمي روح روح. سودنا بين، سود وجهي بين الاجانب، كيف بدي اروح؟ قاعد بصور، كيف بدي اروح؟ حمودي هات النصابه تحت تفحص. يلا يا عمي يلا طفى، وقدام نبيل كمان، شو بدي فلتخ منه هسه؟ اطلع اطلع يا عمي اطلع. فاهم؟ هم كله. يلا يا عمي يلا. طفى هذا لعمك يوسف، يا اشهد اشهد ابو جعفر يا شايف؟ انا وانا كله كذب يا طفى. كم من درجه خزانه بين الاجانب. وطول الليل ابو زياد ابو زياد. يلا يلا قدم قدم قدم، اطلع. وين بدي اطلع معك طفى؟